هذا الخاتم وحاطط لي كرت مكتوب عليه بحبك. يا الله شو رومانسي. شوفي شوفي. هاتي لشوف. ايوه هذا ذهب والماس حقيقي. ايه الله يهنيكي تقبريني، الله يهنيكي يا رب. شو بكي انت؟ ليش هيك متضايقة ومانك على بعضك بنو؟ لك لا لا ماني متضايقة ولا شيء. بتعرفي يا امل انه زوجي نسيها لهي القصص، يعني عم حسه متغير بالفترة الأخيرة، لا عم بيبادر بشغلة، لا عم بيغازلني، لا عم بيحاكيني ولا كلمة حلوة، لك يمكن انه مل. طب ليش ما انت بتبادري بالأول؟ أنا بدي بادر؟ ايه. شلون؟ يعني مثلا اليوم المساء اعملي له عشاء مرتب، البسي له لبس حلو، حطي له هيك شموع رومانسية، غيري جو يعني. ايوه ليش قلتك هيك بيمشي الحال؟ طبعا بيمشي الحال، جربي انت مانك خسرانة شيء. والله تاريكي مو هينة يا أمولة. ايه شو عليه؟ اليوم هلا بس تروحي انت، بحضر الأمور بشكلسها وبحط شوية شموع وبظبط أموري لنشوف. برافو عليكي. بلكي منرجع الرومانسية من أول وجديد. برافو. ايه اشربي اشربي تقبريني القهوة، اشربي اشربي، مدي ايدك اللي فيها الخاتم تحديدا اشربي فيها القهوة. شكلي قاسي شو لابق لك. شو ها؟ لك يا أهلا وسهلا. شو عاملة أنت؟ حياتي ما في شيء، عملت لك هيك شوية جو حلو مشان هيك ننبسط مع بعض. صباح على خير. لوين تصبحي على خير؟ صار معي شوي. طيب تعبان بدي فوت نام. أنا جهزت حالي وحطيت لك شموع شموع لحتى نسهر مع بعض سهرة كثير حلوة. والله تعبان، مشان شو هالشموع هاي؟ شوف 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 التيشيرت الجديدة. ما أنا ليش هيك مثل شوفيرية التكاسي عاملة؟ أنا هاي مثل شوفيرية التكاسي. صباح على خير. لا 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 الله يخليك لا تروح. شو بدي؟ شوف الشمعة كيف طفت، شغلها، اعمل أي شيء بس اقعد معي. حياتي أنا جاي على بالي. شو عمل؟ بتكركر انا من هون، لك لا تحط ايدك هون. طيب حياتي بحطها هون، بحطها هون. يلا ارقص ارقص الغنية. ليكي محل ما حاطة ايدك انت بس حكي لي ظهري.